العروة الوثقى. قال الله تعالى: من الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. الشفاعة العظمى للنبي محمد صلى الله عليه وسلم خاصة لا يشاركه فيها أحد، لا نبي مرسل ولا ملك مقرب، وهي من المقام المحمود، فهو مقام يحمده عليه الأولون والآخرون، وهي من أعظم الشفاعات. وهذه الشفاعة اتفق على الإيمان بها أهل السنة والجماعة والخوارج والمعتزلة.